قلت لك عندي واحد التلميذ انا كيقرا ما عطاوش المنحة ديالو، وكاينين الناس البرجوازيين هنا، الدري عنده السكوده وكيمشي بها، كيمشي للجامعة كيقرا بها، وكاينين الناس اللي عندهم السكنة تماك وكيقرا وعاطينهم المنحة، ومن هنا من القبيلة ومعايا وكنعرفهم، وكاينين حدايا ودايرين بيا، وكاين الناس اللي فلاحه عندهم غير الكاتكاتات وما كاين غير ما كاين، الناس اللي لاباس فيهم، ولاد المساكين ما عطاوش ليهم، وانا وسط القبيلة وراسي عريان. الا كاين هادشي شي اعتراض ولا كيقول لك الناس كذوب هادشي ولا شي حاجه، هاني كاينين حنايا كاينين 17 واحد ديال الدراري كلهم بواتهم فقراء ما عطاوش ليهم، كاين الدراري انقطعوا عن الدراسة مشاو. واش راه ماشي في الصالح ديال هاك الدري يلعب بوحدي انا، ماشي راه في صالح هاد الدراري اللي كاين شباب. واش هاد الدري ملي كنخرجوه حنا وكنفاتنوا عليه وكنضربوا عليه تماره وكنجروا عليه باش نكبروه ونقروه بدون اللسان، بواه ما عنده retraite، ما عنده خدمة قارة، ما عنده، ما كيصور والو، وبالاخر الدري ملي كيمشي كتبغي تعاون الدولة بشي حاجة كيحيد ليه داكشي، كيعمر عليه شي facture اللي ماشي هي هذيك. وهاد الدري كيفاش غادي نخرجوا ولا خرج للمجتمع؟ هاد الدري نقولوا لا ولا شمكار ولا شفار، كنقولوا لا واه، ولكن شكون اللي مساهم في هذه القضية؟ خصنا نعرفوا هذا السيد اللي مساهم في هذه القضية. حنا كنربوا ولادنا كنتفاتنوا معاهم بالله عطا الله، ولكن ملي كيجي واحد الانسان بحال هكا كيخرب لك كل شيء. هاد الجامعة هذه هنا، هاد الجامعة وهاد القبيلة ديال ولاد سيد كتعاني من جميع المشاكل، غير كاينين الناس اللي كاين عليهم ضغط، الناس اللي كاين عليهم ضغط، كاين هذا باك صاحبي وهذا وهذا وكذا وكذا. هذا الشيء هي باش الانسان ما كيخلوش، باش الانسان ما كيجي فيما بغيتي تبان كيجيو لك لا فلان لا راه غادي خصك انت هنا، لا راه فلان غنشدو. اما انا راه راسي عريان، ما عندي لا شكات، ما عندي والو، غير مواطن عادي بسيط. انا راه عاطي la bourse، عاطينا الناس البرجوازيين، وهنا في القبيلة كاين اللي عنده السكوده، كاين اللي عنده ال ferme 12 فيرما، كاين اللي كيبيع لاستير ب 30 مليون 40 مليون، وعاطينو la bourse لولدو، وولدي انا مسكين حرموه منا. فين تيقرا ولدك؟ ولدي كيقرا في اكادير، في الجامعة ديال اكادير. دابا هذه عامين ومشيت للعماله، مشيت للقياده وكاري الدري، والله ما كيكمل مسكين الكرا، الماكلة اللي كياكل لا اله الا الله محمد رسول الله. عارفين راه كاين ولادهم، كاين اللي معنا هنا في الدراري اللي كاينين معاه في هذا المشكل هذا، ولا قالوا هاد الناس وسط القبيلة ما كاينش هذا الشيء، هاني راسي عريان. كلشي كاين. هذا الشيء راه كلشي كاين، ما خليت ما جريت، ما خليت العماله، ما خليت القياده، ضربت تعيطي نوع مواطن مسكين ما عنده والو، ما عنده retraite، ما عنده خلصه، ما كيصور حتى ريال، وقال لك دايرين لي هنا 3 الملايين، واش كيشد؟ عطيني 10000 ريال انا على ربي، عطيني 10000 ريال، 10000 ريال ولا 20000، عندي خمسة النفوس، رانا نقوم نقريهم ونفات نعمهم باش ما عطا الله. ماشي واحد الانسان كيجي يحرم لك الحق ديالك انت وكيعطيه لواحد اخر اللي ما كيستحقوش، ما كيستحقوش، كيحيدوا مسائل اللي كيستحق المسكين وكيعطوها لواحد اخر ما كيستحقهاش. علاش؟ ما الله اعلم. فاش كتمشي كتحل البلايص ديالك ما كتلقاش البيبان ديالك مسدودين عليك، وراه جميع مشاكل كثيرة كاينه هنا، غير الناس راهم مساملين عليها هنا وكيتروغوا. واش هذا الشيء؟ لا عليا بالله، واش هذه هي جامعه اهل الرمل اللي كاينه هنا؟ ولا تكون هنا شي حفلة كما ملي كانت ديك الحفلة هنا ديال الشيخات هنا هاد الايامات، شحال ديال البشر تلم عليها. ولا اليوم ملي كاين المعقول الناس بيبوا الحق ديالهم كيقولوا راه لا واه، انا راه مواطن عادي مبسط. هاني اسيدي، السلام عليكم.